بسم الله، السلام عليكم. اليوم عندنا moteur Renault Master la génération الثالثة. موتور هذا كان ينقص الزيت بزاف وفيه الفوارة، فوارة يفور بزاف، يفابيري. كيف سخناه لقينا اول شيء تلقاهم يعطلو في النوضة، فيهم défaut تيوليو يعطلو في النوضة. تلقى les joints culasse تاع حديد يصوتي ب les chambres هنا، soit هنا soit هنا، la plupart يكون في النص، يتحرق joint culasse تولي الطوموبيل تعطل في النوضة. هنا كيما راكم تشوفوا يصوتي هنا ب les chambres هادو. هادي هي la chambre، تسمى chambre، ربع soupapes في cylindrée واحد، كل ربعة chambre. هنا يجي بلاصة l'injecteur، يخرج ال bec تاع l'injecteur منا اللي يسربي المازوت بخاخ، هنا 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 كيما راكم تشوفوا. ومن بعد بربي ان شاء الله نعتو لكم كيفية اللي نحيو بها les injecteurs، puisque صح راهم sensibles بزاف ويلصقوا، عندنا مشاكل. رانا خدمنا لهم une râche spéciale ليهم. هذه culasse رانا سيرفاسيناها puisque ال joint culasse تاعهم يخدم هنا، يتحفر يطراسي يخلي بلاصتو هنايا. tellement الطوموبيل تمشي بزاف مع السخانه مع البرد مع هذيك مع le temps اللي تمشي هي. كيما هذا راه ماشي 300 وحاجه، ما راه وصل. هنا les chemises هنا لقيناه طايح بزاف، كنا راه نديرو له cote réparation بيسطوات 0.50 ما صلحناش، لقينا ال bloc طايح بزاف، درنا له chemiseات جدد، matière مليحة، surface bien sûr، حاجة خفيفة برك على ال nettoyage. وهنا جبنا له بيسطوات خوت اللي كانوا راكبين فيه في ال Renault d'origine، راهم يتباعوا كل حبه وحدها، بالحبه يتباعوا فارغين ما فيهمش les segments، باش تركب النوعية اللي تحب نتايا. كيما هنا رانا جبنا لهم ال SM، هي اللي شايعه عندنا وحاجه مليحة، qualité باهي تاع الالمان. هو cote d'origine، شوميزينا cote d'origine و le même temps عاودنا كلاصينا ال bloc، شوميزينا ونكلاصيوه وحدنا manuel. ها كيما راكم تشوفوا يولي ملس خلاص، ها ما فيش الحروش هذيك، ما كيبري. même كي تحط les segments تاعك ما يخرجش من بعد الموتور يفور، puisque les segments راهي تكون هذه حرشه بزاف، يتاكلو بزاف ويخرج الموتور يفور. ها كيما راكم تشوفوا papier verre، حنا قاعدين نستعملو 400 soit 1000 1000 ولا 2000. حنا درنا اليوم بال 400 puisque كلش قافل كورونا. راكم تشوفوا هاد مع الزيت وبالخفيف، حاجة خفيفة برك، عقب عليهم مليح شوية شوية ومن بعد nettoyer ومسح. ودرك شوية نعت لكم الطريقة تاع les segments كيف نديروهم، les degrés تاعهم كيف نسيباريهم على بعضهم باش يجي الموتور ما يفورش ما يكونسوميش l'huile، باش تكون compression مليحة، ما كانش fuite compression باذن الله. كيما كنا نقولوا الموتور هادو راهم sensibles بزاف، مواتر جدد ويكونوا ضعاف، هما قاويين في ال puissance tirage وش هي الماتر la pièce ضعيفة شوية par rapport مع ال fourgon. Il faut pas الباز، لازم يكون كلش جديد، كلش نظيف، كلش propre. عندنا ال pompe à l'huile كيما راكم تشوفوا d'origine في ال Renault، joint culasse في Öhlins نسقاها Öhlins، حاجة مليحة تاع الالمان. تيربو تاعها كيما راه مازال نظيف باهي. عندنا pompe à eau، les joints spi، بورونات يكونوا نيطوايين bien، la culasse كيما راكم تشوفوا. ها لازم الغبرة ما كانش بلاصة les injecteurs bien sûr، ها لازم يكونوا نضاف خلاص. انا قاعد نديرو لهم شيتا كيما هكا باش نيطوايهم، شيتات راهم متوفرين، نسوديو فيهم une tige وفي بلاصة injecteur كيما راكم تشوفوا بال perceuse bien sûr، ماهيش manuel، perceuse كيما هكا. ها هادو ثاني شيت صغار، الحوايج رقاق بلاصة البولونات. ها مشيت الاخرين اللي نطوي بهم les blocs، les culasses راهم متوفرين métalliques. ها يجيو كيما هكا في pochette فيها أربعة خمسة، ça dépend كل وحدة زيماه. هادي la boîte تاعها. هذا moteur Peugeot la 8، درنا له révision ثاني، مازلنا ما ركبناش. كيما راكم تشوفوا راه نظيف مصبوغ. هذا ال fausse bloc تاع ماستر، هاكم كيما راكم تشوفوا نظيف. هذا ال carter ها نظيف وشايح produit، كاين les produits تاني نخدمو بهم. هذا la cage تاع la chaîne distribution، collier segments bien sûr يكون حاجة مليحة. كيفية تاع les injecteurs باش تاع les segments باش نركبوهم، دوك نوريكم كيفاش. هذا البيستون يركب هك. Donc نبداو بال segment تاع الزيت. هذه الطريقة راهي اسمها عندنا نعتمدوا عليها جديدة ونفعتنا بزاف، مش كيما الطريقة تاع بكري تاع ال triangle هذيك تاع وحده هنا وحده هنا وحده هنا. حنا عندنا نديرو racleur تاع الزيت في البلاصة كي تكون كيما هذه، في البلاصة هذه اللي plat. هنا الزيت ما يكونش بزاف، مش كيما هنا. هنا كنت دير segment تاع الزيت هذه، racleur تاع الزيت هذا، هنا راه يطلع لك الزيت من تكون بلاصة كيما نقولها مباشره. نديروها في البلاصة ال plat كيما هكا، par exemple هكا. هذه الاولى لهنا. نروحو لل deuxième. ال deuxième نديرها مقابلتها. ها شوفوا الاولى وين، ال deuxième وين، تكون هك العكس تاعها خلاص، وهذه تكون هنا. نظن تكونوا فهمتوا. ها هذه وهذه يكونوا قراب بعضهم، بيناتهم الحاجز هذا. ال segment هي اللي في النص، بيناتهم حاجز ما الزيت il faut pas يقدر يخش من ولا ال pression تخش من pression وتولي لهادي باه تقدر تولي لهادي، يكون بعد بيناتهم بزاف، مش كيما triangle. Triangle يجي قريب، وكل واحد عنده طريقته bien sûr في التركيب. حنا هادي نفعتنا بزاف surtout في الطوموبيلات الجدد كيما راكم تشوفوا هاك. Bien sûr نزيد ال piston bien قبل ما نركبو la chemise. ال piston ندهنو بالزيت مليح باه من بعد كي نوض ونزيد نعطي لكم amorçage، كيفاش نامورسيو ال graissage في الاول باه ما يصرالنا حتى خلل في طريق في التنويض كي نوضو، ما يصرالنا حتى problème ربي ان شاء الله. ومن بعد نوريكم الطريقة ان شاء الله. بسم الله. هنا كيما راكم تشوفوا هذه la bielle تاع الماستر اللي كنا في الفيديو. باه نكمل الفيديو، la bielle هام les coussinets. La plupart في الطوموبيلات هادو اللي فيهم تيربو جدد تلقى les coussinets تاعهم sans encoche، ما فيهمش l'encoche. Plus de ça تلقى les coussinets ماهمش كيف كيف، تلقى وحده ب couleur وحده ب couleur. وحده تلقاها la plupart مخدومة بالنحاس، والثانية تلقاها مخدومة complet aluminium. و même ال matière تكون مضغوطه، سواء نحاس ولا الومنيوم يكونوا مضغوطين. كاين اللي يجيو بكل الومنيوم، كاين اللي يجيو بكل نحاس، savoir la matière exacte مخدومه. وشي باش نكونوا على بالنا، باه نحطوا واحد المعلومة برك باه نضيفوها: ال coussinet خادمينهم deux types، deux modèles. علاه؟ كاينه ال coussinet هذه اللي تجي من فوق اللي مقابله البيستون، يكون الضغط عليها بزاف، puisque ال piston كي يخدم l'explosion ولا كي يحرق يكون ضغط كبير عليها، تكون la matière تاعها qualité باهي. والاخرى تكون normale puisque ما عندهاش ضغط بزاف. هذه نقطه. ثاني نقطه، ال chapeau de bielle هذا راهو ما يكونش كي بعضاه، قادر يكون تنحيه دركا تقلبو ما يقفلش على بعضه. هذه معلومات لازم الانسان يتولى منها. هنا قبل ما نمسخوهم ولا soit كي نجيو نخدمو نقفلو ولا حاجه، باش نعلمكم كيفاش نديرو لهم une pige repère بهذا effaceur ولا كيفاش تسميه، marqueur ولا كيفاش. دوك انا من بعد كي نركب البيستون تاعي في la chambre، هاو déjà ركبناها زوج déjà. كي نركبو دركا لازم نطابقو هذا على بعضها من بعد من كيما راكم تشوفوا هنايا. ها جماعة ما تنساوش، واحد كي يعود يخدم في الخدمة هذه لازم يثبت روحو. ننصح روحي وننصح الناس اللي يخدموا في المهنة هذه، ال serrage لازم يتسيراو، ما نغفلوش عليهم. والاحسن الانسان كي يعود يخدم في البلايص هادو، كي يعود يقفل في les palets ولا les chapeaux de bielle، يكون راكح، ما يكونش مشيوش، puisque الناس حنا les mécaniciens عندنا مشكل مع les clients. كاينين بزاف اللي يبقاو يحوسوا يفهموا des fois، كاين اللي يقول لك روح تشوف لي، كاين اللي يقول لك هكا. حنا الامورات هذوما راهم يعطلونا على الخدمة تاعنا. Des fois ننساو، كاين اللي ينسى شابو، كاين اللي ينسى سلسلة ما يركبهاش، كاين ينسى اللي ما زيش poulie damper. كل واحد زي ماشي، يعني اخطاء وبغير قصد على كل حال، mais الانسان لازم يركز. باش نذكر نفسي واياكم بربي ان شاء الله نفيدوكم معلومات اللي عندنا في الموتور هذا بكل، نفيد بها نفسي واياكم ان شاء الله. حنا نخدمو الفيديو par étapes، مقسوم الاجزاء باش نكمل الخدمه، نزرب نركب les pistons، نزيد نعطي لكم حوايج غدا بربي ان شاء الله: calage distribution، refroidissement كيفاش يتنيطوايا. المهم لحب ربي، دوكا رانا ركبنا les pistons، روبيريناه بلي رانا سيريناه بال trait احمر هذا باش ما نغلطوش من بعد نقولوا ما سيريناهمش. نزيدو نتاكدو ال graissage، ندكو الريح في la ligne graissage باه نفيريفيو les graisseurs. Est-ce que قاعدين يخرجوا فيه 4 ولا لا؟ لا. شوفوا الزيت باللي في la ligne بكل راهي نظيفة، بكل راهي تعقب الزيت باش قاعدة تبوشاك. كاين تاني هذا graisseur، كاين اللي ما يتولهولوش graisseur تاع la chaîne، ها هو ليك قارة صغيرة هادي. حنا نتيستيهم بكل بالريح باش نشوفو ال graissage بلي مليح ولا ما كانش. هذا ال cordon تاع اللصقة تاع ال fausse bloc، نديرولو un cordon يجي عالي. فيسبوك. ايه. عاودي تصور فيا مالا. ما صورتكش يا خويا. ها باش ها تشيب ديالك تلقى فيه هاد الفكرة هادي. ها. زعما cordon تاع اللصقة ماشي مليحة ديرو بصبعك، هذا يجي مكرازي هكا، يتكرازا وحده باه يغطي البلايص اللي ما يلحقهمش اللصقة، اللي فيهم les fuites يتكوفراو. كيما راكم تشوفوا رانا ركبنا ال fausse bloc، راكم هو عنده les guides، les guides بين هذا وال bloc، بين ال fausse bloc وال bloc كاين les guides باه يطيح لك من هنا في les points هادو، من بعد باش تركب ال cage تاعك تاع la chaîne ما يخرجلكش شي يضيع الزيت منا، يجي قد niveau. وشي الواحد لازم ينتبه للحوايج هادو، لازم يفيريفي. عندك هنا هنا وهنا تاني بلاصة ال joint spi يجي plaque هنا. الرولمة تاني هادي ما نساوهاش، تاني نبدلوها جديدة ونحطوها حاجة مليحة إينا ولا SNR، حاجة المهم qualité تكون باهي. هنا تاني كيما نشوفو la pompe à l'huile، كي نشوفو لكم la crépine، la crépine لازم تنقى مليح، تنيطوايا bien. هي الصفايه تاعها يجي هنا، ما عندهاش الصفايه هنا في la crépine كيما les pompes à l'huile الاخرين، الصفايه تاعها يجي لداخل. ها هو كيما راكم تشوفوا. وكاينه تاني حاجة، هذا يركب هنا لا برا، عنده un joint torique. La plupart كي نحيوهم نلقاهم déjà يابسين يبسو، لازمو يتبدل باش ما يصراكمش prise d'air fuite. انا نقول تاع الزيت، la pompe à l'huile يجبد الزيت مليح، يكون graissage قوي. هذه glissière تاع la chaîne تاع la pompe à l'huile، تجي هي الاولى، من بعد تجي la chaîne هنا. ال pignon هذا نثبتو عليه بلي يكون مليح، لاش تو السنين تاعو هادو ناقصين ولا مضاو، لازم يتبدل puisque يصرا décalage تاع la chaîne. من هنا ال tendeur تاعها هادي، ال tendeur تاع la chaîne تاع Renault Master مش كيما تاع ال Ford Transit والمشاكل هادوك، تلقى فيهم يقولوا ال tendeur كي يخرج يبلوكي ما يوليش، تاع الماستر يولي normal، قادر يصرا décalage normal. تما لازم يكون ال pignon مليح وال graissage يكون مليح. هادي بلاصة pompe à eau. هنا من بعد تجي volant moteur débrayable، هاي ليك، هاي جبناها جديدة في d'origine، لازم تولهو. هادي راهي فيها قداه الموتور، فيها قداه ال prix، puisque فيها ال deuxième. هادي راهي في اللي كاينه غير في الليك la marque ليك، وشي كاين ال première وال deuxième. لازم تولهو تشريو من محل يكون كيما نقول la confiance. هذا ال disque plateau راه هنا تاني في ال Renault d'origine kit Master 3. Les boulons débrayables راهم يجيو معاه بولونات جدد. ولاحظنا حاجة انه الاصلي يجي مع البولونات، كاينين des fois اللي يشريوهم نلقاو ماهمش معاهم البولونات، قادر يكون في deuxième. هادو القدم débrayable قديم كيما راكم تشوفوا راه خرق فيه ال jeu بزاف، débrayable جديد كاع ما فيش ال jeu هذا، يعني الرسورات تاعو راهم غلبوا. وثاني يموتو هنا يولي فيه jeu هاك، تدي وتجيب تلقى jeu، وهكا ثاني jeu بزاف، يولي يخبط ويدير الحس، و les vitesses تاعك تلقى فيهم درجه ما يدخلوش مليح. هادي la pièce اللي مازلنا ما نيطوايناهاش، هام les injecteurs انا من هنا ثلاثة، واحد تكسر في زد وغالب، مادام كملنا هنا ثلاثة تسمى ça va. زيد نقول له الحاجة، les injecteurs هادو كي نحيوهم، كي تجي تنحيهم تلقاهم لاصقين ما يطيروش. واش نديرو؟ خدمنا لهم un outillage، حاجة ندورو بها les injecteurs باش نسيكوسيوها. هاي ليك هاي ليك، هادي تركب فوق l'injecteur من فوق، نسيكوسيوه الساعة. باش نخدمو ب la râche، نطلعو l'injecteur، تجينا خدمة سهله. هادي راني طلعتها كيما راكم تشوفوا في ها كيفاش تجي. هذا نحو الشابو تاع l'injecteur، نحو الشابو تاع l'injecteur. هذا كي نحيو الشابو تولي تخش هادي لداخل هنا، توصل حتى ال bac هذا بلاصة tuyau تاع المازوت. يسيكوسي وش هي؟ كاينه حاجه، دوك انت كي تسيكوسي من فوق هذا يكون لاصق. هذا كاين لهنا des tétons في ال bac تاع l'injecteur، يركبوا هنا des tétons، يجيو هنا هنا وهنا، زوج يجيو هنا في الدماغ تاع l'injecteur. هادو راهم يتقرطوا parce que كي تسيكوسي l'injecteur من فوق هذا يبقى حابس وهذا يدور، يزقرطوا الحاجة هذوك. لازم تولي لهم كي تنحي les injecteurs تاعك، تعقبهم la pompiste، يعاود يخلق لك les cales هذوك، les guides هذوك راهم يجيو صغار، ما عرف كاينين هنا، ما عرف راهم كاينين، يجيو قد هيك. ها هادو يزقرطوا على زوج. هاد l'injecteur تاعك ما يطيحش ال position تاعك، ما يخرجش مليح. لازم soit يدير pompiste يتخدم، يعاود يتنيطوايا ويتفيريفا ويتبدلوا les guides هذوك يتبدلوا. واللي عنده شي injecteurs واللي ما عندوش، ولا كان mécanicien شايف روحو قادر باش يبدلهم وحده وينيطواي ويسي، ماشي مشكل ثاني. ومن احسن pompiste خير. على كل حال هذا l'outil، ان شاء الله نكونوا فدناكم بالمعلومات هادو. مازلنا متواصلين مع الموتور، من بعد نعتو لكم كيف يتقفل خلاص يتفينا وربي ان شاء الله نمونطيو في الطوموبيل ونوضوه والعمل على ربي. باش نولى ثاني الحاجة راني نسيتها قبل ما قلت لكمش، l'injecteur هذا ب l'appareil ب la râche هذه نقدروا نديسيريوه باش يبقى هذا الداخل، هذا يبقى لا روح الداخل، نديسيريوه. نديسيريوه واش هي؟ كاينه حاجه، لازم هذا يتليما puisque هذا يقيس في البولونات تاع ال pousse-bloc، pousse-culasse نقول، يقيس فيهم. يعاود يتليما هذا ال tronçonneuse مليح باش l'injecteur يولي يدور. نديسيريوه، يديسيرا تما من ال bac، يبقى ال bac وحده يدور. نجبدو l'injecteur تاعنا، نقدر نديمونتيو la culasse تاعنا، فهمتوني؟ نقدر نديمونتيو la culasse ومن بعد نديرو نركبو لهم، نحطو لهم les dégrippants. كي يوصل dégrippant يقدر يديغريبي ونركبو، نعاودو نركبو l'injecteur تاعنا ونخدمو ب la râche ونجبدوهم normal. من بعد هذه طريقه ثاني باش تسهل عليكم الخدمه. هنا ال carter درنا له une cordon تاع السطا باش هي ما يكونش خشين بزاف، ما تجيش خالص خارجه بزاف، وما ملصقه بزاف ماشي مليحه. يكون نقي نظيف بزاف. هذا كيما راكم تشوفوا نظيف خلاص. même جماعة يتحط اللصقه فوق المازوت ولا فوق الزيت هنا في la surface هذه. اللصقه راه ما تحكمش في البلاصة تكون فيها الزيت ولا المازوت، لازم تكون بلاصة شايحه كيما راكم تشوفوا. وهنا تاني بلاصة البونوس هادي نقيوها مليح، تسوفلا مليح بالريح، ما يكونش فيها الماء puisque يكلاطي. هنا les boulons تشوفوا فين كيفاش نقيناهم، ها نضاف، نحيو من اللصقه السيليكون اللي كانت فيهم. هادشي خدمة propre نظيفه. الخدمة هادي لازم نضافه بزاف، لازم البلوك يتنحى، يتغسل بالكارشر، كي يجي يركب يتغسل، لازم يتسوفلا، لازم كلش مسوفلي، لازم نظيف، لازم ال poussière ما كانش. même الزيت اللي نخدمو به نحطوه في ال rodage او 1040 ديال français، تمشي به 10 jours ولا حاجة كيما هاك ويعاود يتبدل، puisque يطلق. كاين حوايج يحتكوا في بعضهم بزاف كيما les segments، كيما les coussinets، كيما حوايج بزاف يبقاو يحتكوا، يكون فيهم les grains، نجيو عندهم les grains هذوك. لازم يتبدل الزيت به بالمصفى تاع الزيت، بال filtre à l'huile. يه انا ركبنا ال carter، راكم تشوفوا ال cordon تاع اللصقه زي ماشي يجي كي ديرو تجيب ما يجيش باشا، يجي كيما تاع la maison. ها بيه تاع ال pousse-bloc. ها il faut pas تلبزو بيدك، يتلبز هكا يجي باهي وخدمه باهيه. même هو هكا مكوفري 100%. pousse-bloc ثاني راكم تشوفوا ما يبانش، و il faut pas تقيسو بيدك، خليه يشيح الساعة زمان، من بعد نكملو الخدمة ونعطيكم ان شاء الله فيديو خلاف ولا نكمل لكم الفيديو.